السلام عليكم. بغيتي تكتسب مهارات جديدة وتنميها بشكل متواصل وتبقى ديما متبع آخر مستجدات الميكانيك الحديثة؟ اليوم ميكانو المغرب كيوفي بوعدو، كيقوم من خلال شراكة بين l'OFPPT وأفريقيا بإطلاق التسجيل بتكوين المعلم اللي كيمكنك كمنخرط في البرنامج من الحصول على شهادة مصلح السيارات في ظرف 3 أشهر لتحسين قدراتك التنافسية في قطاع ميكانيك السيارات، وبالأخص في التشخيص الكهربائي والإلكتروني للسيارات. هذا التكوين غادي يعاونك في تحسين الكفاءات ديالك، بحيث غادي يتطرق لعدة مواضيع اللي كتهمك، بما فيها أساسيات الكهرباء، إلكترونيات السيارات، أدوات القياس، معدات التشخيص، تشخيص أنظمة الراحة والأمان الجديدة، خدمة الزبناء، إدارة ورش العمل، الكفاءات الذاتية. ولأن صناعة السيارات كتطور، فغادي يتم تحديث مضمون التكوين في المستقبل باش يتطرق لمستجدات الميكانيك الحديثة مثل السيارات الكهربائية والهجينة. ومن هادشي كامل سارع باش تقيد دغيا في الدورة الثانية قبل ما يفوت الحال، راه البلايص محسوبين. باش تستافد من التكوين في الدورة المرتقبة 2021 سهلة، خاصك تكون كتوفر على بطاقة المستفيد ديال برنامج ميكانو المغرب، وتكون كتمارس مهنة ميكانيك السيارات لمدة ما كتقلش على عامين. ايه غير هادشي، المستوى ديالك والعمر ديالك ما كيشكلو حتى عائق. المهم عندنا هو تكون كتعرف تقرا وتكتب، وخلي ديما في بالك باللي روح المسؤولية والالتزام ديالك ضروريين من اجل انجاح هاد الدورة وصقل الكفاءات ديالك بامتياز. باش تسجل بعث لنا رسالة نصية عبر الواتساب على الرقم 05 22 23 55 97، فيها الاسم ديالك، رقم بطاقة المستفيد الخاصة بك، وعلاش بغيتي تستافد من التكوين. ما عندكش الواتساب اتصل بنا على الرقم 05 22 23 55 97. وما تنساش يمكن الاستفادة من هالتكوين على مستوى 11 مدينة مغربية: الدار البيضاء، تمارة، أكادير، طنجة، تطوان، فاس، مكناس، بني ملال، وجدة، مراكش وسلا. بقى متبع الجديد ديال ميكانو المغرب على الواتساب، قناة اليوتيوب والموقع www.mecanolmaghrib.ma باش تعرف تاريخ انطلاق التكوين في الجهة ديالك. نهارك مبروك، ميكانو المغرب، العائلة اللي ديما في جنبك.